صباح الخير أيها الأصدقاء، نلتقي من جديد في معلومة تم عنوانها نسخ بيانات كل أوراق العمل في صفحة واحدة أو ورقة عامة. فإذا نحن لدينا الآن نلاحظ لدينا ورقة اسمها شيت 2، ورقة اسمها شيت 3، وورقة اسمها جيم. هذه الورقة التي اسمها جيم تحتوي على بيانات الورقة شيت 2 وتحتوي على بيانات الورقة شيت 3. لاحظ 100 200 300 400 500 إلى هذا هو الجدول الخاص بالورقة شيت 2، وهنا من 10 إلى 60 البيانات الخاصة بالله. هذه الأسطر البرمجية هي التي تتابع وتراقب وتقوم بنسخ البيانات الخاصة بالورقة شيت 2 وشيت 3. لنشرح الأسطر البرمجية أولا نوقف حركة الشاشة، ثم ننتقل إلى الورقة جيم ونطلب مسح من أي 2 إلى B100. هذا المجال كله يتم مسحه، ثم نبدأ بالحلقة التي تقول كل أوراق العمل نتجول فيها، وتقول إذا ورقة العمل كان اسمها جيم، إذا لم يكن اسمها جيم يتم التنفيذ، إذا كان اسمها جيم تنتهي البرمجة، وإذا هنا يتم التنفيذ إذا لم تكن جيم. تقول أننا WS أي ورقة العمل نفعل ورقة العمل، ثم بالمتغير IR نأخذ المجال الذي يحتوي فيه هذه ورقة العمل. كم سطر محتوى؟ هنا محتوى للسطر 5 وهنا محتوى للسطر 6. فإذا نحن الآن عرفنا من هذا المتغير ما هي الأسطر التي تحتوي بيانات، وفي هذه الحالة نطلب من الوركشيت. نلاحظ هذه النقطة عندما يتم وضع with WS فإذا سوف يعوض في قبل كل نقطة WS، والWS هو متغير بمعناه worksheet. بهذه الحالة worksheet range المجال في هذه ورقة العمل تبدأ من أي واحد إلى B، لا نعرف B لأي سطر. هنا من المتغير AR نعرف أنه وصل إلى السطر 5. يتم طلب الكوبي. عندما يطلب الكوبي هنا ننتقل إلى السطر التالي الذي يقول أنني سوف أذهب إلى شيت جيم. يذهب إلى شيت جيم ويقف إلى العمود A ويطلب عدد الأسطر الموجودة في عمود A. عندما يطلب عدد الأسطر الموجودة في عمود A يطلب بعد هذا السطر الذي هو يتم تعبئته يطلب لصق المعلومات الجديدة. فإذا نحن الآن عمود A لا يوجد فيه، يتم اللصق مباشر. أما عندما تدور الحلقة ونذهب من شيت 2 إلى شيت 3 وهنا يتم نسخ معلومات الشيت 3 عن طريق هذه البرمجة، ننتقل إلى شيت جيم وهي التي تحتوي على بيانات إلى السطر 6. في هذه الحالة الرينج A نقول للA أنت إلى أي سطر يوجد فيك بيانات، فهو يقول إلى السطر 6. في هذه الحالة نقول زيادة سطر ولصق البيانات الجديدة الخاصة بالشيت 3. تنتهي الحلقة ونقول بهذه الحالة شيت جيم الورقة جيم تفعل وتأخذ وتحدد الخلية أي واحد وتنتهي عملية النسخ ويعود تفعيل حركة الشاشة. هذا الشرح مبسط للأسطر البرمجية، وننتقل إلى الملف التنفيذي. نلاحظ هنا هذا هو الملف التنفيذي جيم. الورقة جيم تحتوي على بيانات، وشيت 2 تحتوي على بيانات، وشيت 3 تحتوي على بيانات. لنحدد الأسطر البرمجية سطر سطر ونلاحظ التغييرات التي سوف تحدثها هذه الأسطر البرمجية.
فإذا في بادئ الأمر تتوقف حركة الشاشة. فإذا نطلب التنفيذ. هنا تم إيقاف حركة الشاشة. ننتقل إلى الورقة ج. يتم تفريغ المحتوى. ثم نحن الآن واقفون في الورقة ج، لهذا تم تجاوز الحلقة. الحلقة الثانية تم تفعيل الورقة شيت 2 وتم تحديد العدد. نلاحظ أن IR أخذت رقم 5 ويتم تحديد الأسطر، ويتم بهذه الحالة الانتقال إلى شيت ج ولصق المحتوى. الخطوة التالية أننا حددنا، طبعا لم نرى لصق المحتوى لأننا أوقفنا حركة الشاشة. لاحظ أن أيضا شيت 3 تم إيقافها وتم لصق المحتوى. انتهت البرمجة. نلاحظ أننا هنا عندما نفعل الشيت ج نلاحظ البيانات أصبحت موجودة. نوقف حركة، نعيد حركة الشاشة. البرمجة بسيطة جدا. أرجو أن تكون مفيدة لكم. وقبل النهاية نريد أيضا تذكيركم بالميزة الموجودة في اليوتيوب، الدروس التي ننشرها عندما نضع الإعدادات ونختار اللغة التي تم ترجمتها من خلالي، أو يمكن أن نختار إحدى 140 لغة عن طريق الترجمة التلقائية الموجودة ضمن اليوتيوب. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومات جديدة بأمان الله.